أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لعلي ووصفي آيات له ظهرت ظهورنا للقراء ليلا على عالمي فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المديه إلى ما فيه من كرم أخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قادمة صفة موصوف بالقدم لم تقترن بالزمان وهي تخبرنا عن المعاني وعن عد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما يبقينا من شبح لذي شقاق ولا يبغينا من حكم ما حولبت قط إلى عدم حربي أعد الأعادي إليه ملقي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يدا الجعلي عن الحرم لها معان كموج البحر في مددي وفوق جوهره في الحسن والقيام فما تعد على تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسآم قرت بها عين قادها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها خيفة من خل نار الله أطفأت حول الله من بردها شبيمي كأن الحول تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة من بل قسط من غيرها في الناس لم يقوم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحذيق الفاهم قد تنكر العين ضوء الشمس في رمادي وينكر الفم طعم الماء من سلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
للخلق كلهم يا خير من يمم عفونا ساحته سعيا وفوق متون العينوق الرسم ومن هو الآيات الكبرى لمعتبرين ومن هو الآيات الكبرى لمغتنمين سريت من حرمي ليلا إلى حرمي كما سما البدر في تاج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خاتمه تخلد وأنت تختلف سبع الطباق به أن نلت منزلة مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.